السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو تيوريم دو نورتون. مي افون دابوردي هاد لو تيوريم هذا، اول حاجه غادي نشوفوا لو ديفيزور دو كورون. الوغ عندنا هاد لو سيركوي هذا هاد فيه واحد لو جينيراتور، دونك هاد اي توتال، دونك هاد لو جينيراتور لو كورون ديالو اللي هو اي توتال تيديفيزال دو كورون اللي هما اي 1 و اي 2 باغ هاد لا نود هادي. دونك هاد اي 1 شنو فيه اون ريزيستونس اللي هي ار 1، عنده واحد لا طونسيون اللي هي يو 1، وبالنسبه ل يو 2 عنده واحد لا ريزيستونس اللي هي ار 2 ها هي، وعنده واحد لوكو، عنده واحد لا طونسيون اللي هو واحد لا طونسيون اللي هو يو 2. الوغ حسب قانون الاضافيه التوترات اللي هو لوا دي ماي، عندنا يو 1 ايكالا يو 2 هنا اون باراليل. دونك هذا راه تيساوي لي هذا، ومن بعد تنابليكيو لا لوا دوم. دونك يو 1 شنو هي ار 1 اي 1، وبالنسبه ل يو 2 هي ار 2 اي 2 باردون. من بعد تنابليكيو المهم تنفيكسيو هاد اي 1 هادي، ومن بعد هنا تنجرو لوا دي لوا دي شنو تيقولنا لو سوم دي كورون اونترون ايكال لا سوم دي كورون سورتون. دونك اي توتال ايكال اي 1 بلس اي 2. من بعد تنخرج لا غولاسيون دو اي، تنعوض اي 2 بدالات الاخرين. دونك اي 2 تساوي لي اي توتال موان اي 1. دونك هاد اي 2 تنعوضها في هاد لا غولاسيون هادي، فتعطيني ار 1 اي 1 est égal à R2 I total moins R2 I1. من بعد شنو تنديرو؟ دونك عندي هنايا R1 I1 وهادي تنجيبها، وهاد R2 I1 تنجيبها لهنايا تولي بلس R2 I1 est égal à R2 I total. R2 I total. دونك هنا تنعمل ب I1، دونك I1 عامل R1 بلس R2 qui est égal à R2 fois I total. Donc نخرج I1 شنو هي R2 fois I total على R1 plus R2. Donc شنو هو en général شنو هو le diviseur de، donc شنو إذا بغينا نجبدو I2 في le diviseur de tension، بحال مثلا IH تساوي لا ريزيستونس، تساوي هاد لا ريزيستونس هادي. دونك مثلا بغيت نجبد اي 1 تيساوي لا ريزيستونس اي 2 فوا اي توتال على لا سوم دي ريزيستونس. بغيت نجبد مثلا اي 1 هو بغيت نجبد مثلا اي 2 هو لا ريزيستونس ار 1 على لا سوم فوا اي توتال على لا سوم دي ريزيستونس اللي هما ار 1 بلس ار 2. هادشي بالنسبه لملي تيكون عندي دو ريزيستونس. بالنسبه لملي تيكون عندي 3 ريزيستونس للفوق كنطبق هاد لا غولاسيون هادي. شنو هي اي توتال؟ شنو تتساوي ليا؟ تتساوي ليا اي 3 باردون، تتساوي ليا اي توتال على تتساوي ليا اي توتال فوا 1 سور ار توتال على 1 سور ار 1 بلس 1 سور ار 2 بلس 1 سور ار 3. هادي بالنسبه ل ان ريزيستونس، يعني كيلكو سوا لا ريزيستونس تندير هاد لا غولاسيون هادي. دونك نابليكيو هاد اي 3 نابليكوه في اي 1 ونشوفو نيت واش بصح. دونك اي 1 شنو تتساوي ليا؟ تتساوي اي توتال فوا 1 سور ار 1 sur 1 sur R1 plus 1 sur R2 plus 1 sur R3. دونك غادي نديمونطريو هاد لا غولاسيون هادي في ديك اللعبه اللي كنا درنا في الاول. دونك اي 1 شنو تساوي ليا؟ تساوي ليا اي توتال، باش المهم غادي نديمونطريو بان هادي تتساوي ليا في الاخر واشني تتساوي ليا هاد لا غولاسيون. غادي نطبق هاد ان ريزيستونس. دونك اي 1 شنو تساوي ليا؟ تساوي اي توتال فوا 1 sur R1 على 1 sur R1 plus 1 sur R2. من بعد تنوحد هنا المقامات، اشنو تساوي ليا؟ تساوي لي R1 plus R2 على R1 فوا R2. تتمشي وهاد R1 مع وهاد R1 وهاد R2 تطلع للفوق، تتولي ليا اي 1 تساوي ليا اي توتال فوا R2 على 1 على R2 plus R1. دونك هادي راه هي هاد لا غولاسيون هادي. دونك هاد لا غولاسيون اللي درت هنايا راه فيريفي لكاع، يعني كيلكو سوا، يعني الا كان عندنا بزاف لي ريزيستونس تنابليكيو هاد لا غولاسيون هادي. الوغ من بعد ما فهمنا لو ديفيزور دو كورون، دابا غادي نمرو لو تيوريم دو نورتون. الوغ فهاد لو تيوريم دو نورتون اشنو تيقول لنا؟ تيقول نحسب اي، يعني نحسب لو كورون اترافيغ هاد لا بورن هادي، يعني ا بي. دونك اشنو باش نحسب هاديك؟ اول حاجه فهاد نورتون هذا خاصني اول حاجه نحسب ار دو نورتون ونحسب اي دو نورتون.
الوغ من بعد شنو تندير باش نابليكي هاد ار نورتون، باش نابليكي هاد لو تيرام دو نورتون. شنو تنعوض؟ هاد او ترجع كوم ان فيل، ترجع ان فيل، و تنخلي سولمون لا ريزيستونس انترن تاع هاد لو جينيراتور. وهاد لا بورن هادي تنحيدها و تنعوضها بار نورتون. من بعد تنحسب ار نورتون في هاد لا ريلاسيون. اش تساوي ليا؟ تتساوي ليا ار1 فوا ار2 على ار1 بلس ار2. دونك ار نورتون شنو تساوي؟ تساوي ليا ار1 فوا ار2 على ار1 بلس ار2. الوغ من بعد ما حسبنا ار نورتون خاصني من بعد نحسب اي نورتون. دونك اي نورتون شنو تندير؟ ترجع هداك لو جينيراتور هنايا، من بعد تنعوض هذا ان فيل، تندير واحد الكور سيركوي، تنكور سيركويتيها هاد لا بورن هادي، تنكور سيركويتيها. دونك تندير ليها ان فيل، يعني تنليها. الوغ من بعد تيقول ليا بالنسبه لهاد لو كورون، اللي بيدوز من هنا ما غاديش يدوز ليا. المهم لو كورون ديما كيشوف الطريق اللي سهله، يعني ما تيدوز من هذيك الطريق اللي فيها مقاومه. دونك ما غاديش يدوز ليا من هنايا. دونك لو كورون سولمون غادي يدوز ليا من هنايا، وغادي يبقى دايز في هاد لو سيركوي هذا. دونك ما غاديش يدوز ليا من هنايا، حيت كيما قلنا لو كورون تيشوف الطريق اللي سهله عليه. دونك غادي يشوف هاد الطريق هادي. دونك هاد لا ريزيستونس اللي كاينه هنايا ديما الا كانت عندي واحد لا ريزيستونس اللي باراليل مع اي نورتون، تنحيد هاد لا ريزيستونس و ترجع ليا لو سيركوي بحال هكا، ترجع ليا ايكيفالون هاد لو سيركوي. من بعد شنو تنطبق لا لوا دوم، باردون او تتساوي ليا ار1 فوا اي ان. دونك اي ان شنو تتساوي ليا؟ تتساوي ليا او على ار1. الوغ من بعد ما حسبنا اي نورتون و ار نورتون في الاول، غادي نشوفو بالنسبه لبعدا لو تيورم دو تيفنا. من تنساليو الكالكول نتاع ار تيفنا و ار تيفنا تنعوضوهم في هنايا. دونك تنعوضوه بلو جينيراتور دو تونسيون اللي هو تيفنا، وهنا تنعوضوه بلا ريزيستونس ار تيفنا، و تيكون معاه اون سيري. بينما في لو تيورم دو نورتون تنعوضو هاد اي نورتون، تنعوضو هنايا باغ ان جينيراتور دو كورون اللي تيسميتو اي نورتون. وهنايا هاد لا ريزيستونس تتكون اون باراليل. دونك هنا تتكون اي نورتون. الوغ من بعد شنو تندير؟ تنعوض قلنا هنايا بلو جينيراتور دو كورون، وهنا تنعوضو اون ريزيستونس دو نورتون. المهم هاد الجينيراتور دو كورون تيتسمى جينيراتور دو كورون دو نورتون، وهنايا ار نورتون. من بعد تنعوض هذيك لابول اللي كنت حيدها في الاول، هذيك لابور اللي كنت حيدها في الاول اللي هي ابي اللي فيها لا ريزيستونس ار 3، تنعاود نرجعها هنايا وتنحسب ديك الساعات لو كورون اللي هو، حيت السؤال المطلوب مني هو حسب لو كورون في هاد لابورن هادي اللي هي ابي. دونك باش نحسبو تنستعمل لو تيوريم تاع لو ديفيزور دو كورون، حيت كاينين بزاف لي ميثود، مي الطريقه السهله هي لو ديفيزور دو كورون اللي هو هذا. هي شنو تتساوي ليا؟ تتساوي ليا اي نورتون فوا. دونك بغيت نحسب في هادي، ما غاديش ندير هاد لا ريزيستونس نتاعو، تندير لا ريزيستونس اخرى اللي هي ار نورتون على ار نورتون بلس ار 3. دونك هذا هو لوبجيكتيف نتاع لو كور نتاع تيوريم دو نورتون. نتمنى يكون الشرح كيف في المستوى، وشكرا بزاف. Tell me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.